شايف فوق بص يثبت البرامي هذا عمليه صحن داير بعد ما طلع من البراميل يشتهي شايف شلون طلع والله هاي الثاني شايف يدخل الفرن تحت درجة حرارة 115 طلعنا يدخل الفرن تحت درجة حرارة 115 طلع ناشف مد ايدك شوف صار جاي شايفين العودان هاي؟ هذه ماكينة عدل تعس العودان لحال شاي لحال ماكينة فرز شاي بيدي هذا برقم ولا شيء هذا ايش شلون من شاي هذا بيدي ما ادري ايش اسوي فيه ها هذه سياسة شاي طبعا هي المرحلة الأخيرة اللي تم تحسينها طبعا أنا من خلف هذا طبعا أدوات تمسكي يا جماعة هذا الفوقاني هذا اسمه الشاي الابيض هذا يخطف باليد وليس في المخص ولا في الماكينه هذا ضد امراض السرطان والقلب والشرايين والسكري تشرب الملكه اليزابيث يوميا وتحافظ على صحتها هذا بس هذا ماجع للرجيم الوراق التحتيه الشاي العادي شربناه الشاي هذا الاصفر اللي تشربه الانسه هو الشاي اسمه يايلا مزروع على ارتفاع 1500 متر على